قال بيقولوا كتير الكارات قليل البارات، صح ولا لا؟ كم حدا فينا سمع هاي الجملة أو حدا قال له هاي الجملة بشكل مباشر؟ أنا أول حدا. لما كنت بالبكالوريا كانوا دايما بيسألوني إنه بعد البكالوريا أي مجال رح أكمل أو تخصص الجامعة اللي رح أكمل فيه. بصراحة كان عندي كتير يعني تخصصات كنت أحب أدخلها بهذاك الوقت. كان في صيدلة، كان في تاريخ وآثار ورياضيات وفيزياء، بصراحة كل هدول ما كنت بقولهم كلهم. كان في عندي عدة اهتمامات بس بالأخير دخلت اقتصاد. بعد هيك بلشت أتفضى أكثر للقراءة، كانوا يسموني دودة كتب هداك الوقت. كنت بقرأ حرفياً كل شيء، يعني تاريخ، سياسة، حروب، جغرافيا، تاريخ، أي شيء. كل شيء كنت بقرأه ما عدا كتب الطبخ. بعد هيك بلشت بقى إنه أتعلم شيء كرمال أشتغل، وبلشت بهذاك الوقت ترجمة، صناعة محتوى، كنت ببلش بتعلم SEO، تسويق، تصميم، حتى تعلمت برمجة وكل هاي القصص. بس وين المشكلة كانت؟ المشكلة كانت إنه دايماً كان في أشخاص كانوا بيقولوا لي إنه سارة بدك تروقي شوي، لأنه إذا ما تخصصتي فالعالم ما رح تعرفك بشيء معين، وهيك أنت بتكوني عم تضيعي على حالك فرص كتير. الموضوع بصراحة سبب لي قلق، يعني فكرة إنه أنا حدا يعني بتعلم كتير وعندي حب إني أنا أتعلم كتير شغلات، بس في احتمال إنه في عالم تتميز أكتر أو إلى آخره، بس لأنه أنا كنت بحب أكتر من شيء يعني. فبلشت هيك أعاني من هاي الأزمة، ما بعرف إذا بسموها أزمة عشرينات أو لا، أنا اخترعتها. لحد ما مرة بتيدكس توك سمعت إيميلي وابنك كانت عم تحكي عن مصطلح اسمه مالتي بوتنشليت. قال شو يعني مالتي بوتنشليت؟ يعني شخص متعدد إمكانات. الشخص المتعدد الإمكانات هو حدا عنده أكثر من مهارة، عنده أكثر من تخصص، بحب يتعلمه، وممكن يكون بارع بأكثر من واحد، أو ممكن يكون ببساطة بارع بأنه هو يخلق المزيج الخاص فيه. ببساطة بيكون مبدع بس لأنه هو خلق شيء متميز تميز فيه برا هذا التخصص الواحد اللي نحن بنعرفه. بعد ما بلشت يعني شغل بمجالي الأول اللي هو كان شغفي الأول ولحد هلأ، اللي هو الترجمة وصناعة المحتوى. أول مشكلة كانت بنشوفها دايما كلنا، وأكيد أنتم بتوافقوني عليها، هي اللي هي المحتوى العربي ضعيف. المحتوى العربي نسبته نسبيا خلينا نقول قليلة مقارنة مع المحتوى الثاني. لما ندور على شيء ما ندور عليه بالعربي، وهذا الشيء يمكن كلنا بنشوفه. في عنا مشكلة إنه المحتوى بحد ذاته هو ما مناسب للسياق العربي، الأمثلة تبعيته أو كل المواضيع هاي في ضعف، هذا الشيء متفقين عليه. بهذاك الوقت كنت دايما بفكر إنه أكيد أنا ما حأجي أقلب الموازين. أوكي أنا بحب ألاقي حل، بس أكيد أنا ما حأجي أقلب الموازين وألاقي هذا الحل الخارق اللي بيحل قصة المحتوى كلها. بتصور كل حدا فيكم بمجال شغله شاف شيء مشابه، مشكلة مشابهة يعني. دايما بكون عم نفكر انه هي المشكلة في لها حل، نحن نعرف الحل وممكن يكون حل ابداعي بصراحة. بس في عنا مشكلة وحدة اللي هي انه نحن لحالنا كفرد ما فينا نشتغل هذا الشيء لحالنا. بنكون عم نفكر انه نحن بدنا فريق كبير، بدنا تمويل كبير، خلونا نشوف فلان جهة بلكي بتكون هي بتمول، او خلونا نشوف جهة تانية بلكي هي بترعى او تتبنى المشروع او الى اخره. بالنسبة لي بالمحتوى كنت بفكر بنفس الطريقة، إنه أنا شخص لحالي، إذا بدي أدعم المحتوى العربي شو رح أكون عم بشتغل بالسنة؟ عم نحكي عن يعني خلينا نقول بالإضافة لشغلي عم بحكي عن مقالات هيك عم بشتغلها كرمال أدعم فيها مواضيع أنا بحبها أو مهتمة فيها. يعني خلينا نقول 30 مقال مثلا بالسنة. طيب أنا حقلكم بدل 30 مقال شلون قدرنا نوصل ل 500 مقال بالسنة، وهذا الشيء بلش بجهود فردية. بعدين انتقل لصار شيء أكبر، وصار فيه فعلاً إنه الجهد الفردي صار بتعمم أكبر، وممكن يعمل منه نموذج لحتى يحل مشكلة نحن بالعادة بنعاني منها بأي مجال كان. رح أحكي لكم القصة اللي أنا بلشت فيها. تقريباً بعد ما بلشت هيك بمجال التدريب وصار في عندي خبرة فيه، عملت مثل تدريب سميته سبارك. هلا هذا التدريب كان هو مثل استجابة للظروف اللي كانوا نعاني فيها بشباب بشكل عام، اللي هي موضوع الأسعار وموضوع البطالة وموضوع إنه ما في فرص عمل وإلى آخره. فكان الهدف من التدريب إنه أنا أكون عم بخلق وعم بدرب أشخاص بمجال صناعة المحتوى، وأساعدهم إنه هن يبلشوا الكارير طبعاً بهذا المجال. التدريب شلون كان؟
كان عبارة عن تدريب داخلي، يعني مثل ما أي شيء بتعمله أو مثل أي تدريب بتعمله شركة معينة من باب المسؤولية المجتمعية أو من باب أي شيء. هذا الشخص بيجي وأنا كنت بدفع مقابل التدريب اللي هو بيحصل عليه، هو مثل موظف خلينا نقول. كان في بالبداية حوالي 10 متدربين كنا نشتغل معهم بتدريب عملي طويل. هلا الفكرة إنه بالإضافة لهذا التدريب كان في منصة أولى اللي هي المخبر السلوكي، وكان في المنصة الثانية اللي هي ستيغما. المخبر السلوكي هو كان عن الاقتصاد السلوكي، هو كان أول موقع بالعربي عن الاقتصاد السلوكي اللي هو جوهر تخصصي بالجامعة. الموقع الثاني كان عن الصحة النفسية، وهدول الموقعين كانوا عم بيشتغلوا بالتوازي مع التدريب. شلون يعني؟ لما الشخص كان بيدخل تدريب هو بحاجة لحتى يفرجي العالم، أو حتى مجرد ما خلص لازم يكون في عنده معرض أعمال، صح؟ يعني هو لما نروح أي شخص يروح عند زبون لحتى يشتغل معه رح يقول له أول شيء فرجيني نماذج عن أعمالك. فكان في موقعين على التوازي. هذول الموقعين هدفهم إنه كل حدا بيشتغل مقال يكون عم بنوجد هذا المقال على الموقع 1 أو 2، وبنفس الوقت المقالات هاي عم تنزل بأسماء الأشخاص، وبالتالي هن قادرين يعملوا نماذج أو معرض لأعمالهم، والمقالات طبعا عم تنزل باسمهم، فإنهم فيهم نفرجوها لأي زبون إنه نحن اشتغلنا بهذا المجال. خلينا نقول أول تجربة كانت وأول نسخة يعني إذا نسميها من التدريب كانت مثل ما حكيت إني أنا كنت بدفع لهدول الأشخاص مقابل تدريب. هلا هذا النموذج ما كان كتير ناجح، السبب إنه تكلفته ماديا علي كانت كبيرة، هي من جهة. من جهة تانية ما خلق الالتزام اللي أنا كنت متوقعته أو الإقبال اللي أنا كنت متوقعته لسبب ما بعرف ليش يعني. فقررت إني أنا أعمل نموذج تاني يلي هو ما حدا بيدفع للتاني، يعني أنت حابب تتعلم تفضل، أنا عم بخصص من وقتي كرمال إني أنا أعمل هذا التدريب وأكون عم بتابع هذا الشغل اللي عم بيصير. بالمقابل خلص أنت فيك تشتغل على هذا الشيء خلال شهرين مثلا، كنا نحدد لاينات وإلى آخره. وبعد هيك صار في عندك يعني معرض أعمال حوالي 15 أو 20 مقال، ونحن بنفس الوقت بنكون كسبنا شيء أو إضافة للمحتوى العربي اللي هو موجود بهدول المنصتين. كمان هذا الشيء ما كان مجدي كتير. السبب الأول يعني خلينا نقول هو إنه ما كان في التزام أبداً، يعني طالما إنه الشخص لا هو عم يدفع والآخر ما كان في هذا الالتزام أبداً. فقررت إني أجرب نموذج ثالث. النموذج الثالث إنه هذا الشخص بيجي بيدفع على التدريب مثل ما بدفع على أي تدريب تاني، لكن في له مزايا مثل ما حكينا إنه هو مو بس حضر تدريب، وإنما كان كل شيء مدخلات عم ترجع له. أنا بالمقابل كل شيء كان عم ينشغل كنا عم نعيد تدقيقه ومراجعه علميا لحتى ينزل بالمنصتين اللي حكينا عنه. الفكرة مو بس هيك، الفكرة إنه عائدات التدريب اللي كانت تجي هي صح كانت مبالغ نوعا ما رمزية، بس كنا يعني بنشيلها وبنحطها للتكاليف التشغيلية تبعية الموقعين. يعني سواء كنا عم نحكي عن SEO، سواء كنا عم نحكي عن هوستينج، سواء كنا عم نحكي عن دومين وهوية بصرية وأي شيء كنا، هي المبالغ كانت بترصد لحتى المشروعين يضلوا عم يشتغلوا، وبالتالي أنا بضل عم بشتغل بمشروعين بتكلفة صفر، وهذا الهدف الأساسي اللي كان منه. بعد هيك يعني كان في بعض الجوانب ما بخفيها، اللي هي كان إنه المشروعين صح بدهم جهود تانية. هون وظفت كل الشغلات اللي أنا كنت بعرفها، وكانت فرصة لإلي أصلاً إني أنا أجرب فيهم. يعني كل المواضيع اللي أنا جربت أتعلمهم وما لقيت مكان أجرب فيهم وما اشتغلت فيهم كنت بجرب هون، وكان في نتائج حلوة عم تطلع. هلا بعد هيك يعني كان في عنا حوالي 50 شخص متدرب، بعض منهم خلص فترة الشهرين تدريب أو 3 شهور حسب الاتفاق وخلص. يعني هو فعليا تقريبا إذا نحكي نسب تقريبا 80% منهم بلش شغل لحاله فريلانسينج أو شيء. الفكرة إنه في جزء منهم حب يكمل تطوع، يعني هو خلص مرتاح للقصة وآمن بالموضوع هذا، أو هو بيحب يكتب بالمواضيع اللي نحن عم نشتغل عليها، فخلص هو صار بيكمل تطوع. هلا إذا حنحكي عن المخرجات أو إذا حنحكي شوية أرقام، خلينا نقول في عنا بالمنصة الأولى يلي هي ستيغما في عنا حوالي تقريبا ممكن نكون عم نحكي عن 150 مقال توعوي بشكل عام، زائد عملنا حوالي 60 اضطراب نفسي كنا عم نغطيه بمحتوى هو ما كتير موجود بالعربي. هو طبعا
توعوي بالهدف، يعني هو ما تخصصي وإنما هو كله كان موجه لغير المختصين. هلا إذا حنحكي عن شوية أرقام كمان بالنسبة للمخبر السلوكي، فكان في عنا حوالي أول شيء كان في مكتبة كاملة، وهذا الموضوع عم بحكي إنه وقت اللي بلشنا شغل فعليا ما كان فيه ولا مقال عن الموضوع أبدا. كنا عم نحكي عن أرقام جدا كبيرة، كان في عنا قاموس مصطلحات أكثر من 100 مصطلح، كان في عنا فيديوهات مثلا كنا نحن يا أما بنعربهم يا أما كنا بنقدمهم، على الأقل كتب كنا بنقدمهم أو نلخصهم أو إلى آخره، مجلات علمية، مقالات. فعليا كان في عنا خلال تقريبا بين سنة ونص للسنتين، أو يعني إذا حنكون موضوعين خلينا نقول سنتين، أكثر من 500 قطعة محتوى أنتجناها بس من خلال مشروع واحد. كان هو أول شيء يعني خلينا نسميه مثل ما نحن بنقولها هي وين وين سيتويشن، بمعنى كل حدا بيدخل هو في له مخرج بالأخير، كل حدا بيساهم بشيء عم بيحصل على مخرج بالمقابل. فالشخص اللي هو دخل مشان تدريب هو حصل على التدريب اللي بده إياه، زائد حصل على مخرج ثاني اللي هو المقالات نزلت باسمه وأخذ معرض أعمال باسمه. بالنسبة لي كان أهم مخرج هو إنه صار في جزء من الأشخاص اللي هن أنا شفت إنه فعلاً هذا المشروع كان قادر إنه يأمن لهم فرص عمل، هي من جهة. من جهة تانية اللي هو شغفي الأول بصراحة اللي هو المحتوى العربي. لما أشوف أنا في عندي أكثر من 500 قطعة محتوى بمجالين أنا بهتم فيهم جداً، فأنا بالنسبة لي هذا كان إنجاز كتير كبير أنا ما كنت أتوقعه بصراحة. وعم نحكي عن مشروع جانبي، يعني هو هذا مو شغلي الرئيسي. زائد بصراحة الفكرة إنه النموذج اللي كان موجود إنه أنا شلون طورته. الشيء اللي بدي أقوله بصراحة إنه هذا النموذج هو ما هو هيك شيء أنا اخترعته من الصفر أو خلاص يعني هو شيء خارق، لا هو بصراحة هو جزء من شيء بنسميه اقتصاد تشاركي. اقتصاد تشاركي خليني يعني ما حنغوص كثير يعني بشيء تخصصي، بس خلينا نشبهه إنه هي في عنا هيك مثل حلقة كل حدا بيدخل بيساهم فيها بشيء. ممكن يكون في مساهمة بالموارد المالية، موارد بشرية، إبداع ممكن إلى آخره، بس بالمقابل كل شيء نتائج عم تكون موجودة ضمن هاي الدائرة عم تتوزع على الكل. وهذا الشيء اللي ممكن يفيد أي حدا أو أي طرف عم بيدخل. هذا النموذج برأيي هو شيء قابل للتعميم، بمعنى كلنا بمجال تخصصنا في عنا مشاكل معينة أنا متأكدة من الموضوع، كل حدا فينا يلاقي الحل بضوء الموارد اللي هو عنده إياها. يعني إحنا ما مضطرين كتير نفكر بعيد، نحن فينا نشتغل على شيء موجود عنا، على موارد موجودة عنا، ونفكر شلون بدنا نخلق هي الحالة بحيث كل الموارد تكون مدخلات وبالأخير الكل عم يحصل على المخرجات اللي هو بده إياها. أنا جيت سألتكم هلأ كم فكرة بتخطر لكم باليوم هيك لحلول إبداعية؟ طب ما حنقول باليوم، بالشهر. كم فكرة بتفكروا فيها وبتقولوا إنه هاي فكرة عظيمة جداً بس هي بحاجة لحدا يتبناها لأنه أنا لحالي ما فيني أشتغل؟ أنا متأكدة إنه في كل حدا فيكم على الأقل فكرة بالشهر، وهذا الشيء كلنا بنمر فيه. بس اللي أنا بدي أقوله إنه بدل هاي الفكرة ما تضل فكرة، وبدل ما المخرج يضل مثلاً عم نحكي عن 10% أو إضافة بنسبة مثلاً 50%، ممكن نكون عم نحكي حتى عن إضافة 100% و500%، ما حدا بيعرف. فعلياً بس الشيء اللي ممكن نحن نكون عم نركز عليه هو الموارد اللي عنا إياها، نكون عم نفكر إنه نحن شلون نعمل نموذج بس كل حدا فينا يكون عم بيخلق الموارد، بيخلق الإبداع اللي بده إياه بالموارد اللي بده إياها، وخلاص النتائج صار فينا نشوفها. صار فينا نشوف الشيء اللي كنا عم نفكر فيه أو الحل اللي عم نفكر فيه هو صار شيء قابل للتطبيق بأسرع مما كنا بنتوقع، بس بمجرد ما نحن أشركنا عدة أشخاص، أشركنا عدة موارد مع بعض ووصلنا لهي الحالة اللي كلنا نستفيد فيها واللي كلنا بنشوف النتائج اللي كنا عم ندور عليها. شكراً.